متابعي قناة سيج الأراضي بالكرياج والبوطو، مرحبا بكم مع زبون جديد، الزبون ديال عين جمعة إن شاء الله. كيف كتشوفوا الكرياج ديالو هو هذا 14 على 85، هو هذا 14 على 85، 750 درهم لل rouleau. الكالات هما هادو الكالات ديالو، عنده 700 مترو. ال poteau ديال 2.5 بحال هكا، 2.5. كيف كتشوفوا الكاميو كيتشرجا. فالموعد ديالنا ان شاء الله مع التسييج ديال الارض ديالو اول باول. ما تنساوش تابوناو في القناة. اللي بغى زياني يسيج ليه الارض ديالو يتواصل على رقم الواتساب 0648 28.